تغلبت على المغرب سياسيا، شاده المنطقة ديال افريقيا، كلشي كيحترمها وكلشي كيسمع الكلمة ديالها، وديما وسيط مع اي بلاصه. حتى من فرنسا ما قدرتش عليها في ايامات النيجر. سياسيا، اقتصاديا جات المرتبة الثانيه، واخا هما غلطوا جات الثالثه. اقتصاديا، سياسيا الحمد لله راها علاقتها مزيان مع الكل. عسكريا ولا امنيا راكم عارفينها، ما كاينش شي واحد يقدر يهضر عليها. راه شفتوا سعيد شنقريحه شنو قال؟ من قال له الحجره؟ قال له دار له ها. عرفنا نهضر عليك انت يا سعيد شنقريحه. يعني اللي كنسميه راجل ولد المراة يقيسهم، قيسهم وتشوف شنو غادي يوقع لك. يعني ما سياسيا، اقتصاديا، امنيا، عسكريا، دبلوماسيا، حتى من السياسة اللي كان خارجيه، شنو دار في الامم المتحده، وعفوا في المجلس الامن الدولي. يعني انت خصك تفتخر ان جارك راجل وتعلموا من الرجال، ماشي تقول لي خويا صهيوني حسن ليا من جزائري. اللي غتصور جزائري غيسوسك غدا ولا غدا يقول لك برا عمرك شتي انت صهيوني غادي يبان لك الخير انت المسلم. ولكن هما كيتبعوا محمد السادس حيت من طينه وحده، حيت هما عارفينه صهيوني متخفي، ديك اللعبة ديال انه هو امير المؤمنين. ارجعوا للموضوع ديالنا. فكتشوف انت دولة كيقول لك اسيدي عندهم السميده، عندهم الدقيق، عندهم الحليب، عندهم الزيت، فيه كلشي طوابير طوابير طوابير، وانت غادي كتهرب لعندهم. اذا انت كذاب. اما هما راه سدوا عليك، هما داروا سده ولا يطالبون. واش شتي شي جزائري يطالب تبون او لا شنقريحه ولا النظام الكبرات فتحوا لنا الحدود؟ غير انتم اللي كتغوتوا كلمة الحق نقولوها. يعني هذا ما باش يدخل العقل. نزيدك معلومة اخرى، انت دابا اللي دخلتي عند ال youtubers المغاربة اللي كاينين في الجزائر، واكن لهم جميع يعني كل الحب والاحترام، لانه هما الصراحة فضحوا بزاف ديال الكوارث وبزاف ديال الخزعبلات المغربية وبزاف ديال الاكاذيب ديال الاعلام المغربي، انهم الجزائر عندها جزائر. واش الجزائر فيها الفقر وفيها الجوع وفيها الويل الكحل وانت كتقلب عليها؟ كتقلب عليها. دخل سيدي الفيديوهات ديال المغاربة وغتشوف التعليقات، وكل شيء المغاربة باغيين يجيو، كل شيء باغي يجي. خويا كاين كي ندير، قول لي كي درتي، كي درتي تسلكتي، شكون تما، اعطيني الطريق، اعطيني التليفون، خويا بغيت نمشي. او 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 هادشي انا راه ما كنهضرش عليه. عرفتوا علاش؟ لاني كنخاف نبقى ندير فيديوهات يقول لك كتحفز المغاربة باش يهربوا الجزائر، حيت المغاربة كيهربوا الجزائر رغم ان كاين الحدود وكاين الامن وكاين الحراسة المشدده، ولكن المغاربة راه كيهربوا الجزائر. انا عارف ان مساكن المغاربة اللي كاينين في الجزائر دايرين قنوات فقط يعني التوضيح، هما كيوضحوا وكيبينوا الحقيقة ديال الجزائر، ولكن المغربي من كيشوف لك الفيديو واش كيقول لك؟ كيقول لك انا خصني نمشي، ولكن ما كيقولش كلمة الحق، كيقول خصني نمشي غير في خاطرو في نفسه، ولكن هو في بلادو كيقول الجزائر باش ما يخسرش مع المجتمع المرافق اللي كيعيش معاه، ما خصوش يكون هو ضد شي. يقول الجزائر خايبين، يا ربي تسمح لي، الجزائر كراغله اعداء ديالنا، وحده وطنية، الصحراء. وانت عمرك مشيتي للصحراء؟ انت عندك ديال الصحراء، تقدر تمشي للصحراء؟ يلا سير للصحراء نوريني، يلا سير سير. عمرك شي مغربي كيتسارى في الصحراء وكيدير فلوغات؟ يلا وريني مغربي واحد كيتسارى في الصحراء كيدير فلوغات، كيمشي للمخيمات ويوريك الروينه، ما يقدرش. بوكرش ديال منار سليم سليبي وداك نعومة، كل واحد كرشو كبيرة، خاصهم برويطه، خاصهم برويطه. كتعرفوا البرويطه؟ هذيك اللعبة اللي عندها الرويضه اللي كيستعملوا البناية، خاص يحط كرشو باش يتمشى عليها. كيمشيو تما ما كيقدروش يفوتوا الجدار ديال لا لا، هما عندهم هذيك المغرب. حنا الان اليوم حنا دابا غادي نضربوا واحد طبسيل ديال الزيت واتاي ديال الدحميس وشوية الخبز، لان الامور سير ونالة الله وعليك يا بوكر، سير وفحال. انت دابا نهار تكون شي حرب كي غادي دير؟ هاد الطيارات تمشي عند الصهاينة ولا تقلب على شي حفره تخشى فيها، وما عندك وكيديرها وكيخرج عينو كيديرها. اسمح لي، انت كتأول واحد التأويل ديال الجزائر بلا ما تشعر، انت الاخ كدير واحد التأويل ديال الجزائر بلا ما تشعر. ضربك على الجزائر. فرج في ال live ديال الرئيس التبون 99.9% كلهم تعليقات ديال المغاربة، ولا. والجزائري ما مسوقش شنو كيقول تبون، وما كاينش الجزائري في ال live. نقول واحد 2% اللي كاين ديال ال live ديال الجزائري، الاغلبية هي حجره، هو بوال، شقريحه، هي شارف، خا عصابه، هي هو. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واش هو رئيس ديالكم؟ واش هو رئيس ديالكم؟ واش وما كيهضرش على المغرب؟ ونقطة واحدة اللي قال لك العدو ما العدو كذا كذا، هذه وحده. السي كيهضر على الزيت ديال بلادو، على الاستثمار ديال بلادو، على الحديد ديال بلادو، على الاسمنت ديال بلادو، على réfrigérateur ديال بلادو. والسي كيهضر على بلادو واحد. اعوذ بالله من الشيطان. مالكم اودي؟ مالكم اخويا؟ مالكم واخويا؟ المرض هذا وامراض نتوما يا اخو. انا بقيت كنقول مع راسي غندير هذا ال live هذا باش نسول هاد الناس واش نتوما شوية لاباس. المشكل هادشي ما خصناش نقولو، لان الا قلت هادشي كنولي ما مزيانش. انت خائن، انت انفصالي، انت اش من خائن واش من بركة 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 من هاد الخنز. الناس تقدمات وفين وصلات وباقي تهضر على الحق يقول انفصالي. هنا وردوا البال دابا. المغربي غنقول المغربي بشكل عام، المغربي يقدر يهضر بحرية وما يخافش في اي بلاصة في العالم، في اي بلاصة في العالم الا في المغرب. علاش؟ حيت عارف شنو كيتسنى في المغرب. اذا انت كتقول واحد الدولة طوابير وكتمشي ليها، اذا انت شنو؟ انت كذاب، انت كذاب، انت منافق. الجزائر شنو كيقول عليك؟ وسد عليك الباب. هو ماشي كيقول لك غادي يمشي عندك، وراه سد عليك الباب، سد عليك الباب.